السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم تشاهدوا الفيديو ديالي. ان شاء الله اليوم غنشارك معكم واحد الفيديو من الخدمة ديالي. اليوم الخميس وغنشارك معكم ونكمل لكم الجمعة، نكمل الفيديو بالجمعة ان شاء الله. اليوم الخميس غنصاوب الخضرة ديال الكسكسو انا والعيالات. هانتوما كيف كتشوفوا، هاني صايبت اللفت، راني غندوز نصايب لي الشو ان شاء الله، واللي درتها ان شاء الله غنشاركها معاكم وغنشارك معاكم غدا ان شاء الله الجمعة. وداكشي اللي درتو ان شاء الله غنشاركو معاكم، وما تنساونيش من les likes وما تنساونيش من ال partage ومن واحد abonné عافاكم فضلا وليس امرا. تعاونوا معايا البنات، الله يخليكم، الله يخلي لكم صحيحتكم ووليداتكم ومعز عليكم. تعاونوا معايا، اللي داخل يتفرج ما فيها باس يدير واحد ال like وواحد ال partage، ما فيها باس، نتعاونوا مع بعضياتنا وصافي والله. ايوا انتم معايا اللي درتها انتم غتشوفوها. دابا انا جالسة انا واحد السيدة، هي جالسة قدامي ما بغاتش تبان في الكاميرا. ايوا كنحترموا اراء الناس وصافي. انتم اللي درتها غتشوفوها معايا ان شاء الله باذن الله. غنصاوب هاد les choux البنات، تيحماقوا عليه الناس في الكسكسو. الا ما درتوش واحد المرة، لا ما درتوش في الكسكسو تيجيو بقاو يسولوني عليه، لا علاش ما درتيش les choux، علاش ما درتيش les choux. ايوا انا كنصايبو ان شاء الله، وداك الشيء اللي درتو غادا نوريه لكم. كلشي تبارك الله كيعرف يطيب الكسكسو، كلشي اليوم ولا كيعرف يطيب. ايوا نشاركوا مع بعضياتنا. وكخديمه اضافية درتها انا هادي، الا جاب الله رزيق هو هذاك. المهم نتوكلوا على الله ونخليو الكمال لسيدي ربي الكريم. وتتوما تعاونوا معنا، ما تنساوناش من les likes وما تنساوناش من ال partage. ايوا هادشي اللي كاين البنات، حنا كنتعاونوا بعضياتنا وصافي. اليوم الخميس البنات كتكون عندي تماره، الخميس والجمعة كتكون تماره ديال بصح في الخدمة. خصني دابا نصايب هاد الخضرة كلها كيف كتشوفوا هانتوما، داكشي اللي درتو غادي تشوفوه. اي واش غنديروا، الحمد لله ونشكروا لله على الصحة والسلامة وصافي. اللي عنده صحيحته عنده كل خير، يخدم ويجي للدار يخدم مع وليداتو حتى هما ويشقى في الدار. ايوا الحمد لله، الصحة هي اللي انتم هنا باش زربت الفيديو باش ما نطولش عليكم. ايوا خليكم معايا البنات. هانتوما هنا راه العشية صافي، راه صايبنا الخضيره. هانتوما راه صايبت الخضيره كملتها وحطيتها تما. ايوا بغينا نديرو كسكروط، عمرنا واحد البريري اتاي وجبنا شوية د الحرش انا والعيالات اللي خدامت معايا، واحد الخبيزات تفرنوت. هانتوما تبارك الله ما شاء الله كنديروا هذا الخبز في الخدمة. حتى شي نهار ونصور معكم شي فيديو اخر من الفران اللي كنطيبوا فيه الخبز وكيفاش كيطيب. ايوا حنا صايبنا كويس اتاي غنديروا به الكسكروط. انا في الصراحة قلت لهم ما قاداش ناكل، باغا نشرب اتاي ضرني راسي. ايوا العيالات اللي معايا مساكن تفارضوا في الحرشه جابوها، وغنشربوا كويس اتاي. ايوا كيف كتشوفوا هانتوما، خليكم معايا. هانتوما هنا واحد السرباي وجدي، قال لي خليني نبان حتى انا باش نقول له جاده ديروا لك abonner، ديروا لك وديروا لك j'aime وديروا لك like. هانتوما قلت لي دابا وقف عادي بلا ما تخلع ما والو، وربع يديه. ها هو بدا قال لكم، هانت قال لك تعاونوا مع سعيدة، سمع اش كيقول لي، قال لك تعاونوا معاها وديروا لها abonner، راها تخدم مسكينه باغا تخدم، تعاونوا معاها. فضلا وليس امرا، ما درت الصوت ديالو. وهنا دزت نكمل الخضيره ديالي. هانتوما كيف كتشوفوا غنصاوب القرعة، بقات لي هي الاخرى غنصاوبها وغنوض. هانتوما دابا الدراري اللي خدامين معانا كلشي كيشوفوني حاطه الكاميرا كتجي معجب. هانت كلهم كتجي معجب كيطلوا. هي واحد السيدة اللي خدامه معايا حتى هي هنا قالت لي عندك تشديني. هانتي راه بان النص ديال وجهها كتضحك معايا، قالت لي تنكون مقاده ومصوبه وعاد نبان معاك. هانتوما كيف كتشوفوا انا غنكمل الخضيره ديالي وغندير ليها السلوفان وغنديرها في الثلاجة ان شاء الله حتى الغدا، ونكمل معاكم ثاني الفيديو. ايوا كملوا الفيديو عافاك، اللي تفرج في الفيديو يكملوا واخا ما يكونش يشوف فيه، اللي ما مساليش وداك الشيء يخدم الفيديو وخليه يدوز على راسو عافاكم فضلا وليس امرا، ما كنامركمش. هادشي اللي كاين. ها ثاني واحد الدري خدام معانا جا وقف ليا عند راسي، دابا كيشوفوا الكاميرا كيسحابوا ما عرفت شنو. ها هانتوما كيف كتشوفوا. الصراحة كنت عنكش في الخدمة، كنلقاش كيف نصور مع الخدامة بزاف، كيبقاو يدوروا، كاين اللي ما يبغيكش تصوريه، كاين اللي كل واحد ايوا حنا كنسلكو صافي الحمد لله والشكر لله. هنا كلشي يسول فيا. عند واحد السيدة تاهي دازت قلت لها ما تبانيش كريمة راكي غادي تصوري، انا كنصور. هي غترجع حتى هي وغتبدا جاية. هانت قلت لها ما تبانيش راك غادي نبدا نصور. هي جات وقفت حدايا قالت لي ما وانا قلت لها قلت لها رانا كنصور عندك تباني. هي مشات وغترجع تاني، هيا غترجع. قالت لي شنو نقول؟ قلت لها قولي نديروا ليها abonner. هانتوما البنات مسكينه ما عرفتش قالت لي شنو ندير. هانتوما ايوا الحمد لله والشكر لله، تماره وتنضحكوا شوية وكنتلفوا شوية الحمد لله، اللهم لك الحمد. هو طرف تاع الخبز صعيب الصراحة الحمد لله. هانتوما هنا راه كملت الخضيره ديالي، انا غندوز انا والعيال نديروا ليها السلوفان ونديروه في الثلاجة ونخليوها حتى الغدا ان شاء الله. شوفوا اللفت تبارك الله، هانتوما شحال درت بانيو ديال اللفت. هانتوما كيف كتشوفوا، ودرت هنايا شبكة ديال خيزو حتى هي قد البانيو، وهنا القريعه courgette ما كنقسمهاش حتى الغدا ليه. هاد القريعه الحمراء غندير ليها السلوفان وغنديرها في الثلاجة. هانتوما كيف كتشوفوا ها les choux ديالنا حتى هو صوبته كما قلت لكم عزيز على ال client تيعجبو في الكسكسو. وهنا حكيت مطيشه ثاني، حكت لي واحد السيدة كوكوط ديال مطيشه، هانتوما كيف كتشوفوا حتى هي، باش ان شاء الله الصباح عا كنجيو نكرد باش يلاه يقدني الوقت. خصني 12 نيشان نكون صافي وجدت كلشي وتا يدخل ال client خصني نبدا نسقي. هانتوما كيف كتشوفوا حنا كنديروا الخضيره ديالنا السلوفان وغندخلوه في الثلاجة. ايوا هانتوما ها انا اليوم الجمعة ان شاء الله، هذا الفيديو ثاني اليوم الجمعة الكماله ديال الفيديو. بصح ما شاركتش معاكم البنات العطريه وداك الشيء ما كيقدنيش الوقت. هاني كنبديت كنسقي دابا الدراري هنا راه واقفين عليا السربي، عطلتيني كيعطلني التصوير وكنطيح في la merde مع الدراري ومع الخدمة، كنخطف عا شوية شوية. نتوما هنا راه واقفين عليا السربايه، قال لي حطي لينا ال client داخل كيتسنى والشتا كتصب والبرد والكسكسو طلع واعر. البنات هانتوما غتشوفوا بعينيكم وانتوما قولوا لي اللي شاف هذا الفيديو وعجبو الكسكسو يكتب لي في ال commentaire عافاكم. اللي عجبو الكسكسو اللي ما عجبوش يكتب لي بحال بحال، غير كتبوا لي وبارطاجيو الفيديو الله يخليكم. شوفوا تبارك الله اللحم، شوفوا طلع واعر كسكسو اليوم والله القسم الا طلع واعر. هانتوما المهم القصيريات اللي لقيت عندي فيهم الوقت كنخطفهم، واخا التكرفيس التصوير كيعطلني على الخدمة. هانتوما كيف كتشوفوا هنا غندير الدفايه، ندير القرعة. وندير الحارة الفوق كل واحد. ها هنا درت ليه ال chou. شوفوا البنات، شوفوا البنات البليله البلوله، عرفتوا تبارك الله ما شاء الله، تبارك الله ما شاء الله. ها انتم كيف كتشوفوها، هما سكيتهم، هما الدايري تيهزوا. ها انتم تبارك الله كيطلع. شوفوا ردوا عليا الخبر، قولوا لي كي جا الكسكسو. المشاهدين قولوا لي كي جاكم الكسكسو، باش ما كان كتبوا لي في ال commentaire زوين ولا خايب. ها انتم تبارك الله هنا شي قصيريات كبار، راه شي قصاري كبار تبارك الله، خرجتهم 8 تبارك الله. ولكن كان عليا الضغط وواقفين عليا الباترونات، ما قدرتش نبقى نصور. شوفوا تبارك الله هادو الاخرين، ها نتوما راهم جاو واعرين. ها نتوما تنعطيهم la sauce في الزليفات والسمن. شوفوا تبارك الله. الا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من ال partage ومن les likes، فضلا وليس امرا.